السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله معانا كده افكار حلوه جدا جدا ان شاء الله تعجبكم. هنستخدم فيها كرتونه البيض. اي كرتونه بيض كده قديمه عندك اوعي ترميها. هنعمل بيها النهارده افكار حلوه جدا جدا. ما تنسيش بقى لايك على الفيديو واشترك في القناه لو كنت جديده معانا وفعلي الجرس. ويلا بينا نشوف اول فكره. نبتدي كده باول فكره. بصوا، هناخد كده كرتونه البيض بتاعتنا ونبتدي ان احنا نقطع الاجزاء البارزه اللي فيها دي بالشكل ده كده. هتجيبي مقص صغير وتبتدي ان انتي تروحي واخده الشكل المربع ده، وبعد كده بعد ما تاخديه تروحي مسوياه. طبعا ده بيكون شكل الكرتونه بعد ما بنفرغ منها كل الاجزاء المربعه دي. طبعا انا عملت كميه معايا كده ومحضراهم طبعا علشان نعمل بيهم الفكره بتاعتنا الجميله دي. هنكون محتاجين دلوقتي برطمان زجاجي ومعايا مناديل بتاعه المطبخ. قطعت منها قطعة بالشكل ده وبحاول اخد المقاس مظبوط، الطول والعرض، وبقص الزيادة زي ما انتم شايفين معايا كده عشان هنغلف بيها الغطاء اللي هو البرطمان كله. بعد كده جبت معايا ده غيرة ابيض، خففته بشوية مية، يعني معلقتين غيرة تقريبا عليهم معلقتين مية، متخففوش قوي. وبالفرشة هنبتدي ان احنا ندهن البرطمان بتاعنا. بعد كده نلزق عليه المناديل بتاعة المطبخ كويس جدا كده. وهنحط طبعا من فوق ومن تحت كمان، يعني بعد ما نغلف هنروح برضو حاطين من فوق المنديل من الغيرة اللي معانا. هقص الزيادة بالشكل ده عشان متبقاش مكلكعة كده معايا. بعد كده من تحت هنبتدي ان احنا برضو نحط عليها من الغيرة. بعد كده هبتدي ان انا احط غيرة مرة تانية بالشكل ده. ممكن تسيبي الغيرة المرة الاولانية احنا حطيناها ينشف خالص، بعد كده تكملي بقية الخطوات، وممكن تعملي زي ما انا عملت وتحطي كله كده ورا بعضه بحيث ان كله ينشف مره واحده. هنحط غيره كده كويس جدا، وبعدين هبتدي ان انا اثبت عليها المربعات دي او المكعبات دي كلهم كده صف واحد وبينهم مسافه صغيره خالص. نحاول نخلي المسافه بين كل صف والتاني واحده، وهنشوف دلوقتي ليه. طبعا هنعملها تزيين دلوقتي حلو جدا، في الاخر كمان هتطلع معانا ديكور تحفه. اتأكدي بس ان انتي حاطه غيره كويس علشان يبقى ماسك في يعني المربعات دي تكون ماسكه كويس وما تفكش منك. بعد ما خلصت كده البرطمان كله داير ما يدور، جيت من تحت وحطيت 5 وحدات. هنرتبهم ونحطهم بالشكل ده بحيث ان هي تعمل لي زي قاعده كده للبرطمان يبقى عالي معايا شويه. بعد كده بقى جبت غطا برطمان طبعا يكون نفس مقاس البرطمان اللي معايا، وجيت على الكرتونه بتاعه البيض. شايفين المثلثات الصغيره اللي في الاطراف دي؟ هي دي اللي انا عايزاها. دي بقى تبقى مثلث طبعا اللي احنا حطيناه الاول كان مربع. هبتدي ان انا اركبه بالشكل ده على الغطا. بصوا بركبه ازاي، بنحطه من فوق نثبته كده، ونقطة شمع من تحت، ممكن بالغيرة برضو، لكن انا حبيت ان هي كده تكون سريعة وتنشف معايا على طول. فروحت حطيت بمسدس الشمع المرة دي بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده. هنعمل كده داير ما يدور البرطمان على الطرف بتاعه بس. هنحط من المثلثات دي. بعد كده حبيت ان انا ازود واعلي معايا الصف شوية، فبرضو من نفس المثلثات دي. وحطيت بقى بالمقلوب بين كل واحدة والتانية، حطيت واحدة بحيث ان هي تعلي معايا كده زي ما انتم شايفين وتديني برضو شكل حلو. بعد كده هنيجي من نفس برضو بقية الكرتونة وهنقص بقى القطعة كده كلها على بعضها، يعني القطعة بطولها كده. بدل ما المرة اللي فاتت عملنا مربعات، لا المرة دي خدنا القطعة بطولها، وبعدين ابتديت ان انا اعملها زي ورق الشجر كده، وفي الاخر بفتحها. بصوا بنقص الزيادات من الجناب بالشكل ده، هتطلع معانا في الاخر عاملة زي ورقة الشجر. باجي من ظهرها كده وبتنيها، او ممكن افتحها لحد الاخر. طبعا عشان خاطر نحولها لورقة شجر محتاجة بقى ان هي تتلون بلون اخضر. بقيت الغيره اللي معايا اللي كان في الكوبايه ضفت عليه نقطتين 3 من اللون الاخضر، مركزات الوان ازاز صغيره كده، وريتها لكم كتير جدا قبل كده واستخدمناها كتير. بتتجاب من عند الموان، ازازه صغيره كده ب5 جنيه الالوان اللي انت عايزاها. فابتديت ان انا الون كل الفروع اللي انا عملتها. طبعا عملت كده كميه، عملت منها تخين شويه ورفيع شويه، كلهم بنفس طريقه القص ونفس الفكره بالظبط. بعد كده هاخد كل الكميه اللي انا عملتها دي وادخلها البلكونه ده بقى تنشف، مش هتاخد وقت كتير على بال ما تنشف. تعالوا نشوف بقى بقيه الحاجات اللي احنا عملناها دي. انا البرطمان بتاعي رشيته بالسبراي لونه ده فضي، بنجيبه من عند الموان. وكمان رشيت الغطا برضو لونه فضي، وادي الورق الشجر اللي معايا نشف خالص.
نيجي بعد كده بقى للخطوة المهمة اللي هي هتبين معانا الشكل الأناناسة اللي احنا هنعمله. هنجيب الورق الشجر اللي احنا عملناه وهنبتدي نركبهم كلهم كده وندخلهم جوه بعض. بحط طبعا بالشمع بتاعي، وبعدين ببتدي ان انا احط واحدة عكس واحدة، واحدة عكس واحدة. بعد كده زي ما انتم شايفين معايا من تحت بقى بحط اللي انا كنت فاتحاهم بالطريقة دي برضو، واحدة عكس واحدة. نحط شمع كويس ونبتدي ان احنا نلزقهم. بص شكلها بقى ابتدى يظهر كده معايا، وابتدى يبان اللي هي الورق الشجر او الفروع اللي بتكون في الاناناسة يعني. كده خلاص اهو، فاضل لنا بس 2 أو 3 ونحطهم. بنضغط كويس جدا كده علشان يمسكوا كلهم في بعض بالشمع. بعد كده جيت عند الغطا وجبت ورقة فوم اي لون كده كده مش هيبان يعني، حطيته وغطيت باللون السيلفر ده. وبعد كده هبتدي ان انا اثبت الفروع بتاعة الاناناسة. ده كده شكل الغطا بتاعنا. بعد كده حبيت ان انا اضيف لمعة اكتر كده للبرطمان او الديكور اللي معانا ده، فجبت معايا شرايط من الاستراس اللي لونه فضي برضو عشان يكون كله كده لايق مع بعضه. وجيت في الزوايا او يعني الفواصل، عارفين الفواصل اللي احنا سيبناها وقلت لكم سيبوها بين كل مربع والتاني. بين الفواصل دي هنبتدي ان احنا نحط شريط استراس كده، هيدينا لمعة في الاخر وهيخلي شكل البرطمان كده شكله مختلف وشكله حلو جديد يعني. بالشكل ده كده شريط رفيع خالص. تعالوا بقى كده نشوف شكلها النهائي بعد ما خلصت. ده شكلها النهائي بجد تحفة. لونيها بأي لون، عايزة تعمليه ذهبي اعملي فضي اعملي زي ما انت عايزة. بجد رهيبة حقيقة، بجد عجبان جدا. يعني بصوا شكلها عامل ازاي. الفصوص اللي احنا حطيناها ادت لها برضو لمعة كده وشكل حلو. ومن جوه طبعا ومن تحت كمان احنا معليينها بقى بكام واحدة كده كأنها يعني ليها قاعدة كده من تحت. وادي الغطا بتاعها، حابة ان انت تحطي الغطا حطيه، حابة ان انت تشيل الغطا شيليه. شكلها بجد حلوة جدا. قوليلي رأيكم ايه في الكومنتات، حلوة ولا ايه، عجبتكم ولا ايه. طبعا هي مش مجرد شكل ديكوري وبس، لا انت ممكن تستخدميها وتستغليها تحطيها على التسريحة، شكلها تحفة. وممكن تستخدميها زي مقلمة تحطي فيها الأقلام بتاعتك، بس طبعا مش هينفع بقى تحطي الغطا. او لو الاقلام قصيره تقدري ان انت تغطي البرطمان بتاعك، ممكن تحطيه على التسريحه وتلمي فيها توك، تلمي فيها المشاط والفرش وكده، او تحطي فيها التوك او الاكسسوارات. يعني لها استخدامات كتير زي ما انت عايزه كده وظفيها. وده كده شكلها النهائي، يا رب تكون عجبتكم. طبعا يا جماعه الفكره دي حصريه عندي. وفاكرين بقى المج اللي كان اتكسر وعملناه برضو بنفس الطريقه، بس ده كنت عاملاه لونه فضي. عملناه برضو يعني شبيه للبرطمان الكبير اللي احنا عملناه. لو حابين تشوفوا الطريقه اسيبها لكم في اول تعليق، ان انتوا دايما تسالوني على الطريقه بتاعتها. حطي لايك على الفيديو بقى لو عجبتك الفكره الاولانيه، وتعالي بينا نشوف الفكره التانية من بقيه الكرتونه. بصوا كل ده من كرتونه واحده. من بقيه الكرتونه هاخد كده الشكل اللي انتوا شايفينه ده كده كله، يعني المربع كله. بس هبتدي ان انا اسويه. انا محتاجه يكون المربع كبير شويه، فاخدت القطعه كلها من الكرتونه، وبعدين ابتدي ان انا اسويه كده بالمقص بتاعي. عملت 3 وحدات. بعد كده هبتدي ان انا اثبتهم في بعض، 2 باصين لبعض والتانية هتبقى عكسهم بالشكل ده كده. بعد كده معايا خيط خيش. انا هستخدم خيط خيش في الفكرة دي، ممكن تستخدمي اي خيط متوفر عندك، مكرمية او خيط صوف او الخيط اللي هو يعني بتاع الكروشيه وكده. هبتدي ان انا الف على الشكل اللي معايا ده يعني لحد الاخر. احنا عاملين في الاخر كده هيظهر معانا عامل زي شكل فازة صغيرة، او يعني زي ما تقولوا كده قلة صغيرة. تمام. هبتدي ان انا الف كل الخيط لحد ما اخلص للاخر. طبعا الخيط هتلاقوه في المحلات بتاعة الخيوط والكلف. ده بالنسبة لخيط الخيش او خيوط المكرمية يعني وكده، هتلاقوه في المحلات بتاعة الخيوط والكلف. انا كده خلاص خلصت لف الخيط. هنبتدي ان احنا نثبت الخيط بتاعنا كويس. بعد كده معايا شوية قش كده صغنطاطين، هبتدي ان انا الفهم حوالين بعض علشان خاطر ادخلهم جوه الفازة الصغنطوطة دي او شكل القلة الصغيرة دي. وهنشيل الزيادات كده ونثبت كويس بمسدس الشمع. وهاجي من هنا كده حطيت فيونكة صغيرة، ومن هنا حطيت 3 وردات فوم صغيرين برضو بيتجابوا من محلات بتاعة الخيوط والكلف. ومن ظهرها هبتدي ان انا اثبت فيها قطع من المغناطيس. تقدري تجيبي المغناطيس من المكتبات، او لو عندك شنطة مثلا اتقطع منها، باظت اتقطع منها القفل بتاعها، تاخدي المغناطيس اللي جواه. معظم المغناطيس اللي بستخدمه بيكون من شنط مقطوعة، وباخد منه المغناطيس اللي كان جواه. تعالوا نشوف دي نستخدمها في ايه بقى. دي هعلقها كده على التلاجة عندي، شكلها ديكوري كده جميل وبسيط، وهتديكي شكل حلو جدا وشكلها مختلف وجديد.
وبكده اكون خلصت معاكم الافكار بتاعت النهارده. عملنا افكار سهله جدا وبسيطه وكلها من كرتونه بيض واحده. يا رب الافكار تكون عجبتكم وتكون سهله وبسيطه بالنسبه لكم. طبعا اكتبوا لي رايكم في الكومنتات واني فكره عجبتكم اكتر. متنسوش طبعا لايك على الفيديو واشتراك في القناه لو كنت جديده معانا، وفعلي الجرس على علامه الكل عشان يوصلك كل الفيديوهات والحاجات اللي بقدمها بعد كده. ان شاء الله اشوفكم فيديو جديد وافكار جديده قريب جدا. مع السلامه.